دام جت الحين كويس. أنا والله ما ودي ابلع. لا 12 والله لطف اللعبة ترى. السلام عليكم يا بجيكم مقطع جديد اونو مع العيال، قنوات في ال description، فان شاء الله تستمتعوا في المقطع ولا تنسون ال like واشتركوا في القناة اذا كنتم مو مشتركين، وبس استمتعوا في المقطع. لا تسحبني. ما تحبه صح؟ لا تسحبني. استلم. ما تحبه. رفيق شيك معصب الفاضك. عصب من ال bot خلاص. يقر البودينج، خلينا نروح نلعب مع لونه. اغير لون انا عشان يسحب التبن. طيب شكله يولد اصفر. يا ليل امه. مش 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 انا اعلمه مش مش. كفو كفو يا ويله يا ويله من سلوم يا ويله. هو بيسحبك ترى بعد. ما يسحب لما يبقى. بصراحة سحبني رفيق ياسر. ما ياخذ راسك يا شيخ، اقول لك اصبر خلني ذا معه الحين احمر. اشوف. دام جت الحين كويس. انا والله ما ودي ابلع. لا 12 والله لطف اللعبة ترى. اشوف. اللهم لك الحمد. يا ربي انت ربي. يا ربي انت ربي. ايه ياسر تذكر ال game الاول؟ يا ساتر. ايوه اخضر ما معه ابدا. والله ما اسحب. والله ما اسحب يا شيخ. 8 يا عيال. الحمد لله. 13 ورقة. خذ خله 15. لا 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 ابلع يا bot. 13 ورقة خله 15. بدون ما يلعب بعد. الحين بيسحبني ام 4 بسرعة. والله ما يلعب غيرك يا شيخ. يا عمي يلعب. يا عمي يا اونو. لا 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 لا. ماني بجايب ماني بجايب. شوف ريفلكس ريفلكس تحداني يفوزك؟ روح ريفلكس. مو بهذا احمر. اقول لك تحداني افوزك ما اعطيته وجه. oh my God. والله كنت بعطيك وجه يا ولد. oh my God. الحين بيلعب بيفوز. يا الشغلة. العب يلعب يلعب 4 بسرعة. ليش ما لعبتها؟ ابيها. تبي على ياسر؟ ياسر مع 15 ورقة مسكين. 15 ورقة. يعني سحب ال bot. طيب شوف عشانك لا يسلم bot مع 7. والله ما اساعدك، انا عندك درزن. اونو تبغى ازرق؟ تبغى ازرق؟ لا ازرق. ها لا لا ما ابغى ازرق، ما ابغى ازرق. احمر. ما ها؟ لا يا شيخ ابو لونك. طعم اللون ترى سحبني يعني غصب. ابلع. سحب سحب. اعلمك اللون الخرا صح. okay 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 okay. ايوه معليش والله معليش. لا اسحب اسحب. الحين سحبني ريفلكس. ياسر بسرعة. اسحب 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 تريريري اسحب اسحب. كفو. خلاص عاد. وقف وقف. هذه كل شيء عطني. كل شيء بعد 16 17 تاريخية 18 20 تاريخية تاريخية 21 22 23. والله ما شوف والله والله ما شوف والله ما شوف. لا لا لا. وش كنت لاعب؟ okay. لا لا. شكله ما الزبال. بسرعة اي رقم بسرعة بسرعة بسرعة. 7 7 7 7 لا 7. Give me that win. ليه تغش ليه؟ هلا بالفوز. هلا بالفوز. جاي بخبزكم يا شباب. بخبزكم خبز. ها توقعون دستي؟ ايش تتوقعون؟ اتوقع لونه ما دخلت معنا. اي والله لونه. إيه، لونه. طيب لونه. خله بالورق. اقول لك what اللي يختار الحين؟ اختاروا انتم، واحد منكم يأشر على ذي ويختار. احمر. وش اللون ذا؟ تقول بسحب. العب انت. العب، العب، أحمر، إيه. على طول اسحب ثنتين، ما يمزح ذا، هذا هو ما يدري. بنتقم لك يا سلوم، ما عليك. كفو. الحين بيسحبني اربعة. عليك. والله اني داع. لا اله الا الله. ام الوساخه. اضحك اضحك ها حيوان. يا ساتر. تضحك ها. ما يلعب غيرك يا سلوم. والله ما يلعب الا انت. والله ما يلعب الا انت. عيب يا عيال. والله ما يلعب الا انت. يا عيال بسرعة عيب. والله ما يسحب الا انا يا شيخ. اي كفو. والله ما يلعب الا انت. يا حبيبي. هلا. سحب. مربع. قال مين قال فجأة ابلع؟ والله ما عندي الا هي. عكس الدور شباب، عكس الدور. لا مو بالحين ياسر، شوي هد اعصابك. يا اللون الزبال. ابغى العب في اعصابكم بس ما عندي. فجأة الدسمة والله اللي باكلها الحين. لا يا بتاع. لا ما مسحب. قهر. اشوى. احب تكفى تكفى الله يخليك. يا لونا يا لونا يا لونا. لونا لونا. ليه رحتي وخليتونا؟ ترى تخليك دايم. العب يا لونا. العب يا ريفركس. هم يا الالوان. هم اعلمك شلون الالوان. والله العظيم ما يلعب الا انت ال bot. صرتين مع ال bot الحين يعني؟ لونة قلبي ذي. شيك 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 شيك. كيف okay. العب ريفلكس. كفو الحين بيسحب كلمك شلون كفو. اوه لا برجعه. خير يغير بزر بزر ذا. بزر بزر. والله ما العب الا انت. يا حبيبي ما اسحب الا انا، اقسم بالله ما بالعيون تبغى، العيون سلم عشان هلالي بس. ايش تبغى؟ اصفر. عشانك هلالي، عشانك هلالي بس ترى. كفو انا حسبته قال عشانك هلالي بيخليه ازرق بطقه. 20 ثانية 20 ثانية 20 20. يلا كمل 20. لا قهر كل ذا وقهر. يلا اب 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 ارجع اصفر. طق ريفلكس تكفى. ليه؟ بس okay طقه يا اخوي، ما تغير اللون. بزر ذا ال bot بزر، لونة قلبي صارت ضدي. ما لعبت ما ادك تلعب والله. كفو يعني بالله رجال كفو والله يا اخي. ما عجبتني وانت 16 كذا، خلك 20. ما عجبتني 8. بسرعة بسرعة 8 بسرعة 8. ما حاتكلم، اترك لكم التعليق. تغليق تغليق. والله ما العب الا انت عشان تطقه. ها الله عليك، طقه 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 طقه. ابشر. ما ابغى اسحب يا اخوي. اي انت طقيت. اي انا اعلمكم كيف. كف. اصفر يا صفار البيض يا اصفر. لقى والله على طول ذا ال bot. العب ريفلكس طقه. ابو ثلاثة ابو ثلاثة بسرعة. ما عندك ثلاثة؟ ابو ثلاثة وينه؟ رجع اصفر. اسحب. يا رب 10. يا رب 10. 10 تكفى. 10 10 10. ما يلعب غير ال bot يا شيخ. ما يطق ال bot. ها بيطقني الحين. شوف لا ما يطق، يطقني. اسحب انت، والله اني قايل لك. قلت اسحب ثنتين صارت اربع بعد، مو ثنتين. يا ساتر يا رب. والله ما صارت والله. 17 عيال. والله واضح ان ال game بيطول شباب. ياسر okay خير خذ. يا ليل. لا عندك بثنتين؟ لا هذه بثنتين. ها اختيار الارقام انا اعلمكم كيف. ابلع. عكس الدور انا اوريك الياسر. لا خلاص بيسحب 20 الحين. تخسر على 16. okay. لا اللون لا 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 مو عاجبك صح؟ ابلع. مو عاجبك اللعبة. ارجع انا بنفسي. العب يا واد، طقوا يا واد طقوا. ايه اسحب 20 20 20. الليل. طقه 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 طقه. هم اربع. افا اربعة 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 بسرعة، اربعة اربعة قايل لكم. يلا عطى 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 عطى. ست ست ست. ما عندك. ايش ما عندي؟ ما عندي شيء ابد. القم الزباير الوسط. مو انا اللي القم. يقطع شكلكم يا عيال، وش ذا الورق انتو؟ والله جد وشو، انا ما عندي الارقام. عكس دور ما عندي بعد. طعم الحالة. الزبال. طيب عادي عادي. اوف. بس خربت. خات يا مخرج. الله يعلمك شلون. رجع رجع الدور عشان طق ذا الكلب. عندك بثنتين؟ لا ما عندي شيء. ما يلعب الزبال. كفو. قعدني. الله ياخذك بوته. يلا اونو بسرعة. وش تبي؟ شكلك اصفر. يدق على راسي انا. والله ما يلعب الا انت يا ياسر عشان تطقه. يا ولد يا ولد. شوف الغدره في 3 ثواني. welcome welcome. تريح. يا طيب سلام. خرب عليك اوريك. هلا باللون. هلا والله. انا والله ما عشان يفوز ريفلكس. اي والله هو. المهم بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم، لا تنسون زر ال like، قنوات الشباب في ال description، يعطيكم العافية على المشاهدة، اشوفكم على خير، سلام.